أصبحنا نشاهده ونتعايش معه سواء أحببنا ذلك أو كرهناه، أن كل شخص أصبح ناقلا للخبر وأصبح صانعا للخبر، انطلاقا من منصته الرقمية أو انطلاقا من حسابه على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك أو تويتر، أو كذلك على مواقع أو تطبيقات إلكترونية أخرى. صحيح. هذه الثورة الرقمية وهذه تحولات التكنولوجية التي يعرفها العالم أصبحت تفرض ضرورة تدقيق ظاهرة نشر الأخبار الكاذبة، وكذلك التعاون معها بنوع من الصرامة، على اعتبار ما يمكن لذلك أن يؤثر على النظام العام وعلى الأمن المجتمعي، على السكينة المجتمعية، على السير، يعني على السير العام للحياة، وكذلك على المرافق العامة. ممكن أن يتم الإخلال بمثل هذه المقتضيات، انطلاقا من خبر زائف لشخص ربما يتكئ على أريكة وتيرة في منزله وغير ربما غير واع أو غير مبال بما يمكن، غير مدرك ربما لخطورة ما قد يترتب عن هذه الأخبار الكاذبة. قد يعمد على سبيل المزاح وعلى سبيل الضحك، على سبيل الهزل، أن مثلا يقوم بتدبيج تدوين على موقعه أو على صفحته على الفيسبوك. ربما يتوقع مثل هذا الشخص أن يتم نقل أو مشاطرة هذه التدوينات من خلال تقنية البارتاج بواسطة أشخاص آخرين أصدقاء على موقع التواصل الاجتماعي. يتحول هذا الخبر من خبر هزلي ومن خبر ربما كان لحظة عدم نضج أو عدم وعي إلى خبرين قد يشتبه البعض في أنه خبر صحيح، وقد يؤثر هذا الخبر على سير المرافق العامة، كذلك قد يؤثر على النظام العام بشكل أو بآخر، قد يؤثر على السكينة المجتمعية وعلى الأمن المجتمعي من خلال ترويج أخبار. سنصل أستاذ عصام عفوا عن المقاطعة، سنصل لهذه الآثار أو التداعيات يعني ربما في خضم هذا النقاش، لكن دعنا بداية نسلط الضوء على مفهوم الأخبار الزائفة. يعني ماذا نعني بالأخبار الزائفة أو الكاذبة؟ وخصوصا نحن نعيش هذه الفترة تناقل الكثير من الأخبار حول كورونا فيروس، يعني الكل يتحدث هنا وهناك، حتى في المواقع التواصل الاجتماعي، فيما بيننا في الشارع. يعني هناك بعض الأخبار التي يتم تصديقها، وبالتالي كيحصل هذا الترويع اللي تفضلتي به الآن. ماذا نعني بهذه الأخبار؟ يعني شنو المشرع المغربي كيف أطرها أو كيف تم توصيف هذه الأخبار الزائفة أو الكاذبة؟ بطبيعة الحال مهمة المشرع بطبيعة الحال في الإطار التشريعي هي مقاربة ظاهرة أو مقاربة سلوك معين تم الاتفاق حول حظره من الناحية القانونية أو حول تجريمه، بطبيعة الحال دون أن يضع تعريف، على اعتبار أن مسألة التعريف هي مسألة خاصة أو مقولة للفقه القانوني وليس للمشرع. صحيح. اعتبار أنه عندما يتم وضع تعريف معين يتم وضع حدود لذلك المعنى، ويتم وضع حدود قد تقلص من تطورات مثلا ظاهرة معينة، وقد يحد ذلك التعريف القانوني من إمكانية التوسع مستقبلا في تفسير ذلك المصطلح أو تلك الظاهرة. لكن بطبيعة الحال عندما نتحدث عن الأخبار الزائفة أو عن الأخبار التي تعتمد على وقائع غير صحيحة، نحن بطبيعة الحال نقصد هنا تلك الأخبار التي تكون مجردة من كل صحة، والتي لا تكون غير مطابقة للواقع، والتي قد يعمد من خلالها أشخاص سواء بحسن نية أو سواء بسوء نية إلى ترويجها. في بعض طبيعة الحال هنالك صنف من الناس أو بعض الأشخاص الذين يخلقون هذا الخبر ويقومون بإنتاج هذا الخبر، لكن بالموازاة مع ذلك هنالك أشخاص يتناقلون ذلك الخبر بحسن نية على اعتبار أنه خبر صحيح. هذا هو الأخطر. الفئة الثانية تقول، ولكن هنا يجب تحقق من هذا الخبر. وهنالك في بعض الحالات قد يتم مثلا نشر خبر معين وربطه بصحيفة إلكترونية أو بموقع إلكتروني له مصداقيته. عندما نطالع مثل هذه الأخبار وتكون مدينة مثلا بكونها صادرة عن موقع إلكتروني معين أو عن موقع إخباري معين موثوق، تضع أو ربما يتولد لدينا اقتناع أن هذا الخبر خبر صحيح. أن ذلك الخبر خبر زائف. مثل هذا الربط مثلا بمواقع إخبارية معينة، أو ربطه مثلا بسياق اجتماعي طارئ يشغل الرأي العام، مثلا مثل فيروس كورونا بشكل أو بآخر، من شأنه أن يولد لدى الأشخاص تلك الرهبة وذلك القلق المجتمعي وذلك الإخلال بالنظام العام. لاحظنا مؤخرا أنه تم ترويج ربما خبرين
خبر متعلق بأن وزارة التربية الوطنية والتعليم قد عمدت إلى ترويج مثلا إلى إصدار مثلا قرار بمنع الدراسة مثلا بإغلاق المدارس في فترة معينة. هذا تم تداوله يعني في الشارع بشكل كبير جدا. خرجت طبيعة الحال، سمعته أنا أيضا يعني صراحة، خرج السلطة الحكومية المكلفة أو المكلفة بهذا القطاع إلى تكذيب هذا الخبر وإلى طبيعة الحال إلى دحض هذا الخبر وإلى نشر معطيات صحيحة تقول على أن هذا الخبر زائف وليس له مكان من الصحة. كذلك كانت هنالك أخبار تفيد مثلا بوجود حالات معينة. هنالك بعض الأشخاص الذين قاموا بصنع فيديوهات وترويجها على مواقع التواصل الاجتماعي، وصرحوا مثلا أنه في مدينة معينة قد تم رصد حالة لمريض يعاني من هذا الفيروس، في الحين أنه عندما قامت الجهات المكلفة بإنفاذ القانون وكذلك الجهات المكلفة بالقطاع الصحي بتفقد ذلك الخبر تبينت عدم مصداقيته. كذلك كانت هنالك حالة أخرى حسب علمي في مدينة معينة لشخص قام بتصوير فيديو مرئي في إلى جانب محل معين، وقال حسب هذا الفيديو أن هنالك حالة لإصابة في ذلك المحل بفيروس كورونا، ونتج عن ذلك نوع من القلق الاجتماعي وكذلك الهلع وكذلك استنفار الأجهزة الأمنية والصحية من التثبت من ذلك الخبر. هنا بطبيعة الحال نحن جميعا نلامس هذه الأخبار الزائفة، نتعايش معها، لكن محور هذه الحلقة هو تساؤل حول الإطار القانوني لهذه الأخبار الزائفة. وهذا ربما ما يقودني لطرح هذه النقطة بالذات أستاذ عصام، ما هي المقتضيات القانونية التي تؤطر لنا هذا المشكلة وهذه الجرائم؟ بالفعل فيما سبق كنا أمام مقاربة كلاسيكية للقانون الجنائي عمدت إلى تناول موضوع الخبر أو موضوع الأخبار الزائفة بشكل أو بآخر. كنا إزاء بعض النصوص القانونية التي تجرم عدم التبليغ عن جريمة يعلم الشخص بحدوثها، كنا كذلك أمام مقتضيات جنائية بهذا الصدد. الملاحظ أنه في الآونة الأخيرة تم تعزيز المنظومة الجنائية الكلاسيكية بمقتضيات في هذا الصدد. تم تعديل الفصل 447 من القانون الجنائي. هذا الفصل ينص 447 من خلال إضافة الفصل 447 جوج إليه، والذي ينص بصريح العبارة لأنه يعاقب من سنة واحدة إلى 3 سنوات وبغرامة مالية من 2000 إلى 20,000 درهم كل من قام بأي وسيلة بما في ذلك الأنظمة المعلوماتية ببث أو توزيع تركيبة مكونة من أقوال شخص أو صورته دون موافقته، أو قام ببث أو توزيع ادعاءات أو وقائع كاذبة بقصد المس بالحياة الخاصة للأشخاص أو التشهير بهم. بطبيعة الحال هذا المقتضى جاء في إطار مجموعة من التعزيزات القانونية التي تروم حماية الحياة الخاصة للمواطنين وتحصينهم من كل محاولة لنشر وقائع أو ادعاءات كاذبة تخصهم أو قد تقوم بالتشهير بهم. هذا المقتضى جاء بالإضافة إلى الفصل 447(1) و 447(3). الأول بطبيعة الحال يتحدث عن مسألة بث أو توزيع أو التقاط معلومات صادرة بشكل خاص أو سري، كذلك التقاط أو تثبيت صور الأشخاص دون موافقتهم. الفصل 447(3) يتحدث عن ظروف تشديد متى كانت هذه الأفعال مرتكبة من طرف أشخاص توفر فيهم الصفات الموجودة في هذا الفصل، مثل الخطيب أو الطليق أو الزوج وما إلى ذلك. هذه المادة دخلت حيز التنفيذ بتاريخ 12 من شهر شتنبر من سنة 2018، وهي مادة حديثة. يعني هذا يعكس على أنه هنالك مواكبة لهذا الموضوع، وهنالك كذلك محاولة لأن تسير السرعة القانونية بنفس المستوى سرعة الواقع وتطور الواقع. هل هو رادع هذا القانون؟ رادع في حد ذاته؟ هنالك حالات لتطبيقه، عرفت مجموعة من المحاكم حالات لتطبيق هذا النص، وكذلك قامت النيابات العامة في محاكم مختلفة من المملكة بإصدار متابعات ضد أشخاص بمقتضى هذا النص. يعني الفصل 447 جوج هذا الفصل يحدد عقوبة سالبة الحرية، يحدد كذلك غرامة مالية. العقوبة سالبة الحرية من 6 أشهر إلى 3 سنوات، من سنة واحدة إلى 3 سنوات، من سنة إلى 3 سنوات، وبغرامة من 2000 إلى 20,000 درهم. أتمنى صادقة
كل من يستمع لنا وكل من ربما يتجرأ على نشر هذه الأخبار الزائفة دون يعني أو خبر دون التحقق من مصدره يعمل في باله من سنة إلى 3 سنوات. 3 سنوات بطبيعة الحال، مع مراعاة ظروف التجديد التي مع غرامة على ما أعتقد، غرامة من 2000 إلى 20,000 درهم. يعني هذا الفصل حذاري أتى من أجل تعزيز ضمانات حماية الحياة الخاصة. صح. بالإضافة إلى هذا الفصل قام المشرع من خلال قانون الصحافة والنشر إلى إنتاج وإلى تصدير فصل قانوني مستقل مندرج في إطار قانون الصحافة والنشر، وهي المادة 72 من هذا القانون، والتي تقوم بالمعاقبة بغرامة مالية تتراوح من 20,000 درهم إلى 200,000 درهم كل شخص قام بسوء نية، سواء بنشر أو إذاعة أو نقل خبر زائف أو ادعاءات أو وقائع غير صحيحة أو مستندات مختلقة أو مدلس فيها منسوبة للغير إذا أخلت بالنظام العام أو أثارت الفزع بين الناس. هذه المادة تنطبق بشكل أساسي على مثل هذه الواقعة التي نشاهدها في الآونة الأخيرة، لأنه هنالك مستويات للأخبار الزائفة. هنالك مستوى نشر الخبر الزائف، هنالك مستوى إذاعة الخبر الزائف، وهناك كذلك مستوى اختلاق هذه الأخبار. الملاحظ على أن هذا النص بطبيعة الحال يضع غرامة مالية، الغرامة المالية تتراوح ما بين 20,000 درهم إلى 200,000 درهم، وتفترض سوء النية في الشخص. يعني إذا قام شخص بسوء نية بنشر هذه الأخبار، أنه لا يوجد أي مبرر أخلاقي لا هنا سوء النية بدون شك أو مجتمعي يبرر أن يقوم أحد الأشخاص بربما تقمص دور البطل الوهمي أو صناعة نوع من البوز أو نوع من الضجة من خلال تحول إلى شخصية جماهيرية تروج خبرا معين، تروج خبرا معينا مفاده على أنه مثلا تم رصد وباء أو حالة وباء في مدينة معينة. أو أنه مثلا تم اتخاذ قرار حكومي من طرف قطاع معين، مثلا بإغلاق مدارس أو مثلا بحظر مثلا تجوال في منطقة معينة، أو مثلا حجر صحي أو منع مثلا حركة الطيران تجاه دولة أو ما إلى ذلك. هنا يمس الأمر بالأمن المجتمعي، يمس كذلك بالنظام العام، يمس كذلك بعلاقة الدولة بباقي الدول في إطار المنظومة الدبلوماسية، يمس كذلك بصحة المواطنين. لأنه قد يصير العام يعني بالنظام العام ديال البلد قد تكون هنالك حالات صحية للمواطنين ربما في وضع صحي حرج، قد يكون مجرد خبر غير صحي غير صحيح، قد يكون خبر غير صحيح من شأنه أن يؤثر على صحتهم وكذلك على علاجهم. قلت لأن هذه المادة تنص على هذه الغرامة تتراوح من بين 20,000 درهم إلى 200,000 درهم، وهي تهم كل شخص قام بسوء نية بنشر أو إذاعة أو نقل خبر زائف أو ادعاءات مختلقة أو واقعة غير صحيحة. نلاحظ أن هنا على مستوى المادتين وهما يشكلان إطار قانوني للموضوع، قلت أن هي المادة 447 جوج والمادة من القانون الجنائي والمادة 72 من قانون الصحافة والنشر يشكلان إطارا قانوني للأخبار الزائفة يحاول من خلال المشرع أن يجرم. الملاحظ على هاتين المادتين أن هنالك كما قلت مستوى الأول وهو مستوى إنتاج الخبر الزائف. مستوى إنتاج الخبر الزائف ربما أكثر خطورة على اعتبار أنه ينطلق من العدم. هنالك مستوى ثاني لأشخاص قد يعمدون إلى نقل هذه الأخبار الزائفة دون التثبت من صحتها، وهذا بحد ذاته مجرم. إعلاميا يجب التحقق من الخبر. مصدر الخبر متى ثبتت عن طريق مجموعة من ذلك متى ثبتت سوء نية مقترف هذا الفعل. صحيح. إذن هذا المستوى ديال النقل هو ليس منفلتا عن سياق التجريم، ولكنه خاضع كذلك للعقاب وخاضع كذلك للمساءلة. طيب هناك من يقول أو من سيقول أستاذ عصام أن هذا التصدي لهذه الجرائم، جرائم نشر وترويج الأخبار الكاذبة أو الزائفة، هو كبح لحرية التعبير. ما قول أهل الاختصاص المشرع المغربي فقهاء القانون؟ ما قولهم؟ جميل. إذا ما عدنا إلى مبدأ حرية التعبير، بالإضافة إلى كون هذا المبدأ تم اعتماده من طرف مجموعة من الأوفاق الدولية والإعلانات العالمية ذات صلة بحقوق الإنسان، نجد على أنه على مستوى الوثيقة الدستورية قد تم التنصيص عليه بمقتضى مادة دستورية وهي المادة 25 من الدستور. الملاحظة أن هذه المادة جاءت كذلك مقترنة بمادة أخرى وهي المادة 24 والتي تنص على مبدأ آخر وهو مبدأ حق كل شخص بحماية حياته الخاصة. هنالك تلازم ما بين هذين الحقين،
حق كل شخص في التعبير، وحق الآخر كذلك في حماية حياته الخاصة. وهنالك حق ثالث وحق أو واجب الدولة الذي تحاول من خلاله أن تقوم بتثبيت النظام العام وبتثبيت كذلك ركائز هذا النظام العام. النظام العام له عناصر معنوية عديدة، مثل الأمن المجتمعي، كذلك الأمن الصحي داخل المجتمع، كذلك ضرورة تطابق الأخبار التي تم التصريح بها مع الأخبار الواقعية فعلا. إذن هنالك تلازم. واجب كل مواطن في إطار المواطن الملتزم الآن أن يقوم باعتبار أن هنالك حقوق مقترنة بواجبات، أن هنالك هذا التلازم، لأنني لدي الحق في التعبير. الحق في التعبير يكفله لي الدستور، يكفله لي القانون من خلال قوانين الدنيا، تكفله لي كذلك الممارسة الفضلى وكذلك الممارسة القضائية، لكن بموازاة. وفي المقابل نجد هنالك حق كل شخص في حماية حياته الخاصة. أنه عندما أقوم مثلا بالنقر على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وأقوم مثلا بترويج خبر معين له علاقة بشخص، وأقوم باختلاق وقائع كاذبة وأنسبها لهذا الشخص بغرض التشهير به، هنا لا أكون أمارس حقي في التعبير، هنا أكون أتجنى على ذلك الحق وأتجنى على نفسي، وأقوم بالإضرار بشخص آخر من خلال تعريضه للضرر الثابت من خلال ترويج خبر زائف عنه. هذا الخبر الزائف قد يعرضه إلى عواقب وخيمة، قد يعرض شخص معين إلى فصله من العمل، قد يعرضه إلى انتهاء، إلى ربما إلى توتر علاقته مع شريك معين، مع زوج أو مع زوجة. قد يعرضه كذلك إلى ملاحقته قانونا قبل أن يتم التثبت من عدم ثبوت مثلا فعل معين. يعني مثل هذه الأشياء لا يمكن أن نحصرها في حق التعبير أو في خانة التعبير، ولكن تكون منفلتة هنا، وتكون منفلتة من أي مسؤولية أخلاقية أو قانونية. فيما يتعلق بالآن الأرقام والإحصائيات التي تخص نشر وترويج هذه الأخبار الكاذبة، ولكن قبل ذلك أستاذ عصام، ربما لدينا قانون الصحافة والنشر، هل برأيك أنه كاف للتصدي لهذه الأخبار الزائفة، أم نحن في هذه الظرفية بالذات في حاجة لقانون خاص، قانون آني ظرفي يحكم هذه الظاهرة؟ بطبيعة الحال عندما نتحدث عن نشر الأخبار الزائفة نتحدث عن ظاهرة اتخذت اتساعها ومداها انطلاقا من الثورة الرقمية والثورة التكنولوجية. قلنا في بداية الحلقة على أنه في مرحلة سابقة كان نشر الخبر أو إنتاج الخبر حكرا على هيئات بينية صرفة تمتهن مهنة الصحافة ومهنة الإعلام. بعد ربما استباحة هذه الثورة الرقمية وتوفر كل مواطن على هاتف ذكي أو على لوحة ذكية، أصبح كل شخص انطلاقا من منزله أو انطلاقا من شارع أو من مقهى بإمكانه أن ينتج خبرا، سواء كان ذلك الخبر مرئيا أو مسموعا أو مكتوبا، ويقوم بترويجه عبر مواقع التواصل الاجتماعي وعبر التطبيقات الذكية. هذه الثورة التكنولوجية استلزمت أن تكون هنالك مراجعة وملاحقة من طرف القانون. انطلاقا من هذا المعطى تم تعديل الفصل 447 بإضافة الفصل 447 جوج، والذي ينص على وجه التحديد على عقوبة تتراوح من سنة إلى سنة 3 سنوات وغرامة من 2000 إلى 20,000 درهم، وكذلك مواكبة هذا المقتضى بمقتضى آخر على مستوى قانون الصحافة والنشر وهي المادة 72. في اعتقادي أنه لا يمكن أن يتم إنتاج نص قانوني له صلة بظرفية معينة، على اعتبار أن هنالك صيرورة لذلك النص القانوني من خلال المصادقة عليه ومن خلال كذلك يعني ساري المفعول في بطبيعة الحال. هنالك مجموعة من التطورات التكنولوجية. على سبيل المثال تحدثنا في حلقات فارطة حول مجموعة من الجرائم المستجدة، عن الامتزاز الإلكتروني، عن السرقة الإلكترونية، تحدثنا كذلك عن ولوج الأنظمة المعلوماتية أو محاولة تعطيلها من خلال مجموعة من المواد ذات الصلة، تحدثنا عن تحرش جنسي إلكتروني، صحيح. تحدثنا عن مجموعة من الجرائم التي أصبحت تكتسي صبغة معلوماتية وصبغة إلكترونية مستجدة. من خلال هذه المستجدات بطبيعة الحال كان من غير ربما المقبول من ناحية نظرية أن يتم إنتاج نص قانوني ولا يحق الجريمة على حدة، ولكن ما يحصل بالضبط أنه يتم تطعيم مدونة القانون الجنائي التي تعود ل 26 نوفمبر 1962 بمجموعة من الأبواب أو الفصول التي تقتضيها الضرورة التشريعية من خلال إضافة فصول معينة أو
تقوية فصول معينة أو تعديل وتنقيح فصول من خلال إضافة الصبغة الرقمية أو الصبغة التكنولوجية لها. نحن اليوم نتوفر على إطار قانوني يوفر عقوبة سالبة للحرية، يوفر كذلك غرامة مالية، ونتوفر بطبيعة الحال على جهات مكلفة من هذا القانون تقوم بتصدير المتابعات من طرف النيابات العامة المختصة متى اقتضت الضرورة القانونية ذلك، وهنالك بطبيعة الحال سلطة قضائية تبت مثل هذه القضايا. طيب، فيما يتعلق الآن بالأرقام والإحصائيات التي تخص هذه الجرائم، أستاذ عصام. عودة إلى المادة 72 من قانون الصحافة والنشر، كانت هنالك مجموعة من الأرقام التي ممكن ارتكاز فيها على تقرير السياسة الجنائية المعتمد من طرف رئاسة النيابة العامة لسنتي 2017 و 2018. هذا التقرير أورد مجموعة من الجرائم التي تكون معتمدة على نصوص خاصة دون أن يقوم بالتفصيل فيها. مثلا بشكل عام بخصوص قضايا الصحافة سنة 2017 كنا أمام 236 قضية. سنة 2018 كنا أمام 408 قضايا متعلقة بقانون الصحافة والنشر بمختلف جزئياته بمختلف تفاصيله. بطبيعة الحال المادة 72 تكون داخلة في الإطار، صحيح. 89 المتعلقة بالتشهير والمس بالحياة الخاصة كذلك تكون داخلة في الإطار. وهناك كذلك إحصائيات سبقنا قدمناها في حلقة مستقلة متعلقة ببداية تطبيق قانون محاربة عنف ضد النساء في علاقته بالمادة 447 جوج. يعني ما يلاحظ اليوم على أنه هنالك إنفاذ لهذه الفصول، هنالك كذلك تطبيق للقانون، لكن ملاحظ كذلك على أنه ربما هنالك عدم وعي من طرف مستعملي أو مرتدي مواقع التواصل الاجتماعي بهذا المعطى. هنالك كذلك ربما استسهال أو ربما نوع من عدم الإدراك وعدم المسؤولية من طرف مجموعة من الأشخاص الذين يعمدون بشكل انفرادي. لا نقول هنا أننا أمام شبكة منظمة أو عصابة منظمة تقوم بالترويج، لكن عمل فردي لشخص قد يتواجد في مقهى، قد يتواجد على شاطئ بحر، قد يتواجد في منزله، في مقر هناك عمله. من يأخذ الأمر، هناك من يأخذ الأمر بشكل يعني ربما فيه تسلية، يتسلى بما قد يحدث فيما يتعلق بردود أفعال الناس أو حتى يعني بالتعليقات، دير نوع من التسلية. وهنالك كذلك ولا يدرك المخاطر. إذا قمنا بالتركيز في جريمة نشر الأخبار الزائفة أو إذاعتها أو ترويجها على مستوى مثلا وسائل التواصل الاجتماعي، قد ربما نلاحظ على أنه فعلا أننا اليوم بما أننا نتحدث أو نعايش أزمة لفيروس المستجد وفيروس كورونا وعلاقته بهذا النشر الأخبار الزائفة من خلال حالات تم استعراضها. كذلك إذا قمنا فقط بالتثبت من هذا المعطى سنلاحظ أنه في مراحل سابقة ليست مراحل قديمة ولكنها ربما قبل 6 أشهر أو سنة كذلك كانت هنالك ترويج لفيديوهات قد هزت الرأي العام انطلاقا من محاولة نسبة جرائم معينة جرت في قارات أخرى أو دول أخرى وإلصاقها بالتراب المغربي على اعتبار أنها وقعت هنا داخل المغرب، في حين أن الجهات المكلفة بفعل القانون أصدرت بلاغات ذات صلة قامت بنفي هذا المعطى وبتوضيح على أن هذه الجرائم التي تم تداول فيديوهات بشأنها لا علاقة لها ببلدنا وهي مرتكبة في بلدان أخرى. بطبيعة الحال مثل هذه الفيديوهات وترويج هذه المعطيات أدت إلى بشكل أو بآخر إلى هز الرأي العام، إلى كذلك إلى الإخلال بالنظام العام، إلى إفزاع أو نشر الفزع بين الناس بشكل أو بآخر. هذا الأمر جد خطير تصدت له كذلك هذه الجهات المكلفة بإنفاذ القانون، وبطبيعة الحال هذا التصدي القانوني والتصدي كذلك القضائي يمكن بشكل أو بآخر من حصر هذه الظاهرة من الناحية القانونية. طيب إذا سمحتي أستاذ عصام نمر على بضع مداخلات. عبد الرزاق يقول: ألم يحل الوقت لتأطير نظام عالمي رقمي مبني على احترام خصوصية كل دولة، وكذلك الدولة تؤطر نظاما اجتماعيا مبنيا على المواطنة والاحترام وزجر المغالطات الظرفية. جميل. هنالك بطبيعة الحال مجهودات مبذولة لا يمكن أن يتم إنكارها. عندما نتحدث عن واجب المواطنة والمواطنة الملتزمة نتحدث عن تمثل قانوني من طرف المشرع، من طرف كذلك القوانين التي قمنا بدراستها، وذلك من خلال تقابل منطقي وتقابل كذلك نظري ما بين الحق والواجب، ما بين الحق في التعبير وما بين كذلك الواجب
ديال الدولة في حماية الحياة الخاصة للمواطنين، وفي حماية كذلك النظام العام من كل محاولات لاختراقه أو هزه من خلال ترويج أخبار كاذبة. هذا المعطى كذلك له علاقة بمعطى الخصوصية الذي تفضل الأخ الكريم بإثارته. وهنا عندما نتحدث عن الخصوصية والحق بالخصوصية لا نتحدث عن أزمة وطنية أو أزمة تشريع وطني، نتحدث عن أزمة دولية تجترح كافة الدول المعمورة. صحيح. لاحظنا في فترات معينة على أنه كانت هنالك دول استدعت ممثلين لمواقع التواصل الاجتماعي مثل فيسبوك وآخرين، وقامت بعقد جلسات رسمية في سبيل أنها تقوم برصد كل محاولات انتهاك خصوصيات بلد معين أو تسريب معطياته وما إلى ذلك. الأزمة الخصوصية هي أزمة ذات بعد وطني، ذات بعد دولي وليس ذات بعد وطني. صحيح. نحن في المغرب نتوفر على ترسانة قانونية من شأنها أن تشكل عتبة للنقاش وكذلك عتبة للسلطات الظاهرة. نتوفر على قانون متعلق بحماية الأشخاص الذاتيين تجاه المعالجة الآلية للمعطيات. نتوفر كذلك على الفصول المتعلقة بتجريم الولوج إلى أنظمة المعلوماتية في قانون فصل 607 وما يليه. نتوفر على كذلك هذه الفصول 447 واحد وجوج 3 وما يليها. نتوفر كذلك على مجموعة من الفصول التي حاولت أن تلاحق الجريمة الإلكترونية بشكل أو بآخر. تمام. نمرون مداخلة ثانية بعد إذنك أستاذ عصام. محمد بالخير يقول: نشر الأخبار الزائفة صار عملة متداولة في مواقع التواصل الاجتماعي، ومشكل القوانين في هذا الباب هو يتمثل في عدم الصرامة من الجهات المخول لها، الضرب بقبضة صلبة على أيادي الفاعلين مع الإعلان العام عند إنزال العقوبات للعبرة. جميل. بجت الوقفة كذا لأنه وقال دمتم متألقين. شكرا جزيلا للأخ الكريم على إثرائه خارج على السؤال، على إثرائه النقاش اليوم بمداخلته. باعتقادي أنه يمكن تفكيك ظاهرة نشر الأخبار الكاذبة أو ترويجها. هذه الظاهرة أصبحت الآن ظاهرة تجترح المجال المعلوماتي. صحيح. أو أصبحنا نلاحظها من خلال ما هو مرئي، لكن هذا لا يعني أنه في مراحل قبلية قبل استعمال الحاسوب أو قبل استعمال الهاتف الذكي كانوا هناك أشخاص موظوفين بالكذب بشكل أو بآخر من خلال تحليل البيانات السيكولوجية أو النفسية. بطبيعة الحال في كل مجموعة الأصدقاء أو في تجمع معين كان ممكن أن يتم مثلا توصيف شخص معين لأنه يقوم باختلاق أكاذيب ويقوم بترويج أكاذيب، وأنه ربما صفة الكذب هي صفة ملاصقة لبنيته النفسية وبنيته الشخصية، لأن هذه الصفة أو هذا الكذب كان معروف على طول على مر السنين. ما حدث الآن أن ذلك الترويج وذلك الكذب انطلق من تلك البنية الكلاسيكية لترويجه مثلا في مقهى أو لترويجه مثلا في جلسة الأصدقاء أو في مدرسة وما إلى ذلك، إلى استعمال وسائل التواصل الاجتماعي نقلت هذا الترويج من بنية الكلاسيكية إلى بنية أكثر تعقيدا. وهذا المعطى النقل ديالو من بنية كلاسيكية إلى بنية أكثر تعقيدا وعند صبغة معلوماتية أصبح له ضرر أكثر، انه حتى مثلا اذا قمنا المجموعات اذا رجعنا عصيا على الضبط، وهذا الانتقال هو اللي خلق له خلق الصعوبه انه يكون كذلك. اذا رجعنا للكذب كصفه مراقب كصفه معينه وحاولنا اننا نحله على مستوى القانون الجنائي، الكذب كاصل عام غير مجرد بالقانون الجنائي، يعني مش مجرد شخص يكذب راه ما كاينش واحد العقوبه لشخص الكذب الا اذا كان عنده اثار، ربما اذا كان هنالك دائره ديال الاخلاق تدين الكذب، لكن على مستوى المادة الجنائية ليس هنالك تجريم الكذب كأصل عام بطبيعة الحال مع مراعاة ظروف خاصة. بل أصبحنا نتحدث في بعض الدراسات الفقهية وكذلك على مستوى عدد من التشريعات الجنائية المعاصرة عن الحق في الكذب الذي يكون ممنوح للمتهم، على اعتبار أن تلك الرهبة النفسية ممكن أن تخول له أن يكذب. ونتحدث عن ذلك الحق في الكذب كدراسات فقهية. تمام. مصطفى يقول: أتفق مع الأستاذ، هناك ترسانة قانونية مهمة، لكن أين التفعيل؟ لم نسمع أن فلانا أو فلانة أحيل إلى المحكمة لأنه فعل كذا وكذا حتى يكون عبرة لمن اعتبر، وطبعا وفق القانون. جميل. نشكر الأخ الكريم على تساؤله. في اعتقادي على أنه ما تفضل به جانب الصواب إلى حد ما. إذا قمنا فقط بتصفح مجموعة من المواقع الإخبارية مؤخرا لكي لا
تقوم بالإحالة على ربما مراجع فقهية أو مراجع لقرارات قضائية قد تكون بعيدة عن المستمعين، أحيل فقط على مواقع إخبارية هي معروفة، سيتم ملاحظة لأنه تمت إدانات أشخاص معينين من أجل جرائم ترويج أخبار كاذبة في الآونة الأخيرة فقط، ليس فقط يعني مدة طويلة ولكن في الآونة الأخيرة فقط. يعني هنالك قرارات أو أحكام قضائية ذات صلة تدين مثل هذه، تدين هؤلاء الأشخاص بهذه الوقائع. هنالك كذلك إنفاذ القانون على مستوى تفعيل هذه النصوص، هنالك متابعات مسطرة من طرف النيابة العامة، وهناك أحكام قضائية ذات صلة بالموضوع. إذن أننا اليوم أمام عتبة قانونية من خلال توفير النص القانوني، وأمام كذلك عتبة قضائية توفر أحكام قرارات قضائية، وإن كانت فتية على اعتبار أن هذه النصوص بحد ذاتها هي نصوص حديثة. نحن لا نتحدث عن نصوص كانت في سنة التسعينات أو الثمانينات وما إلى ذلك، لكن نتحدث عن نصوص الفصل 447 جوج لم يدخل إلى حيز التنفيذ إلا بتاريخ 12 سبتمبر 2018، يعني باقي ما مرش سنتين على تطبيقه. المادة 72 من خلال قانون الصحافة والنشر هي مادة حديثة تعود إلى 3 سنوات أو أقل أو أكثر قليلا. بالتالي نحن أمام حداثة للنص القانوني، لكن في اعتقادي أنه بالموازاة مع الطفرة القانونية على مستوى إيجاد نص ومواكبة هذه الظاهرة، يجب كذلك مواكبتها بطفرة إعلامية وكذلك طفرة توعوية تمكن من نوع من نشر الثقافة القانونية لدى العموم. ألا ترى أستاذ عصام ربما هذا النشر ديال الأخبار الزائفة ناتج عن غياب المعلومة، وهذا ربما يحيلني لقراءة واحد المداخلة من طرف موقعة من طرف عبد الله، يقول: غياب التصريحات الرسمية الآنية يفتح المجال للإشاعة والأخبار الزائفة. لم نتلقى مثلا أي معلومات حول بعض هذا الموضوع ذات يعني الصلة بكورونا فيروس، ربما يجعل العديد من الأشخاص يقولون ما يشاءون وينشرون ويروجون ما يحلو لهم. جميل. قد لا يكون جوابي نابعا من مقترب قانوني، ولكن كتصور شخصي. ربما أن الألطاف الإلهية شاءت أن يكون بلدنا بلد لن يعرف حالة إصابات واسعة. هذه من الألطاف الإلهية. هذا مطمئن جدا. هل سيكون من المطمئن للمواطنين أن يتم اختلاق حالات من أجل مد المواطن بمعلومة غير صحيحة؟ نعم. أم أنه يتم تحيين تلك المعلومة متى استجدت حالة طارئة؟ باعتقادي أنا كمتتبع وكمواطن، لست بأي صفة أخرى، ولكن كمواطن ألاحظ أنه متى استجدت حالة معينة يتم إصدار قرارات من طرف السلطة الحكومية المكلفة بقطاع الصحة من أجل تبصير المواطنين بحالتها وتتبع تلك الحالة كذلك. لكن أن يتم اختلاق أخبار من أجل أن يكون لدى المواطن معلومات مغلوطة، هذه بطبيعة الحال ليست من مسؤولية الدولة، وهذه مسؤولية غير أخلاقية بحد ذاتها. عندما نتحدث عن الحق في المعلومة نتحدث اليوم عن مؤسسة هذا الحق من خلال الدستور، من خلال القانون المتعلق بالحق الحصول على المعلومات، نتحدث عن أجراء لهذا القانون، نتحدث كذلك عن مجموعة من المؤسسات الدستورية وكذلك الوزارات التي أنشأت منصات رقمية من التواصل معها، أنشأت كذلك مواقع إلكترونية من التواصل معها، وكذلك نعم. يعني هنالك تقدم في هذا المجال. هذا في اعتقادي بطبيعة الحال. أنا لا أتفق مع الأخ الكريم بطبيعة الحال، ولكن أحترم وجهة نظره طبعا. طيب أستاذ عصام، يعني ألا ترى أن هذه الجرائم الأخبار الزائفة تتقاطع ربما مع جرائم أخرى شبيهة ذات صلة؟ بطبيعة الحال عندما نقوم بتحليل مثلا جريمة نشر الأخبار الزائفة أو ترويجها أو نقلها سوء انطلاق من عتبة النص القانوني ديال 447 جوج أو المادة 72 من قانون الصحافة والنشر، نجد على أن المشرع في فترات سابقة تعامل مع تيمة الأخبار أو موضوع الأخبار بشكل أو بآخر. إذا قمنا مثلا بالرجوع إلى الفصل 299 من القانون الجنائي أو المادتين 42 و 43 من قانون المسار الجنائية قانون 2201، نجد على أن المشرع عاقب في فصل 299 بالحبس من شهر إلى 2 سنين وغرامة 200,000 درهم كل شخص علم بوقوع جناية أو شروع فيها ولم يقم بإشعار السلطات فورا. انطلاقا من هذه الفصول الثلاثة نلاحظ أن المشرع ألزم كل شخص علم أو عاين أو شهد ارتكاب جريمة، سواء كانت تلك جريمة جناية أو جنحة، ألزمه بوجوب التبليغ عنها انطلاقا من مبدأ عام وهو مبدأ المواطنة الملتزمة من خلال اندماج المجتمع وانخراطه في محاربة الجريمة. يعني التبليغ والتبليغ واجب تحت طائرة العقاب.
يعني ليس فقط داخل في دائرة الأخلاق، يعني الله يجازيك بخير بلغ، ولكن إذا رأي لما بلغتيش راه كاينة عقوبة في الإطار. نعم، هذا كاينة عقوبة من باب البسط. يعني هنا نتحدث عن فصل قانوني يوجد عقوبة سالبة للحرية ويوجد غرامة مالية كذلك. كذلك هنالك فصل قانوني آخر، الفصل 264 من القانون الجنائي، يتحدث عن موضوع الاتصال بالأخبار. هذا الفصل ينص بصريح منطوقه على أنه يعتبر إهانة ويعاقب بهذه الصفة قيام أحد الأشخاص بتبليغ السلطات العامة عن وقوع جريمة يعلم بحدوثها أو عن وقوع جريمة يعلم بحدوثها، أو بتقديم أدلة زائفة متعلقة بجريمة خيالية، أو تصريح لدى السلطة القضائية بارتكاب جريمة لمرتكبها والمساهم في ارتكابها. صح. نلاحظ هنا أن هذا الفصل ماذا يجرم كذلك ظاهرة أخرى موجودة بالموازاة مع نشر الأخبار الزائفة. هذه الظاهرة مفادها أن واحد الأشخاص قد يعمد إلى استعمال هاتفه النقال من أجل أن يبلغ عن حريق في منزل معين، والحال أن ذلك الحريق لا يوجد إلا في مخيلة ذلك الشخص. يقوم بالاتصال مثلا بالهيئة المكلفة بالوقاية المدنية، قد يتصل مثلا بجهة المكلفة بالقانون، قد يقوم بالتواصل مع الجهات المكلفة بنفاذ القانون، قد يقوم بتقديم بلاغات كاذبة بهذا الشأن. هذا من شأنه أن يقوم بإهدار وقت تلك الجهات، يعني أنه في الوقت الذي كان المفترض أن تكون فيه مثل هذه المؤسسات تباشر بالأولوية وقائع حقيقية، يلهيها عن ذلك ويقوم بإهدار وقتها وإهدار كذلك الموارد البشرية والموارد المالية لها في مجهودات يتضح في الأخير أن ذلك الشخص يقوم فقط بالتسلية ويتسلى رفقة أصدقائه، ولكن عنده عقاب. طبعا الحال له عقاب ويعاقب عليه انطلاقا من الفصل 263 بتفصيلته من خلال الفقرة الأولى والثانية. قلنا فقط أن هذا التقابل من بين الفصل 264 من القانون الجنائي وفصل 293 من القانون الجنائي كذلك والمادتين 43 42 من قانون مصر الجنائية في علاقتها بين الأخبار الزائفة، نلاحظ على أن الخبر بشكل عام شكل تيمة قانونية حول المشرع أن يقاربها من زوايا مختلفة. طيب نصل أستاذ عصام على سبيل الختم لنقطة في غاية الأهمية تتعلق بالآثار والتداعيات ديال هذا نشر الأخبار الزائفة أو الكاذبة على النظام العام. يعني ما هي الآثار المترتبة، وبالتالي سنعرج على كيفية التصدي لهذه الأخبار. جميل. إذا عدنا مثلا للمادة 72 من قانون الصحافة والنشر، وهذه المادة التي تعاقب كما قلنا بغرامة مالية من 20,000 درهم إلى 200,000 درهم كأصل في مواجهة كل شخص قام بسوء النية بنشر أو إذاعة أو نقل خبر زائف، نجد على أن المشرع وضع تلازما بين هذا النقل أو هذه الإشاعة أو هذا الإنتاج هذا الخبر الزائف ما بين في علاقته بالإخلال بالنظام العام وكذلك إثارة الفزع بين الناس. صحيح. يعني أنه من شأن اختلاق هذا الخبر أن يقوم بالإخلال بالنظام العام أو أن يقوم كذلك بنشر الفزع. أنه في حالات مثلا واقعية عندما نتحدث عن نشر خبر زائف متعلق بإغلاق مثلا المدارس أو بوجود حالات إصابة بالوباء في مدينة أو في مدن لم تعرف مثال الإصابة، والحمد لله نقوم هنا بإثارة الفزع بين الناس فقط من أجل تحصيل رغبة ذاتية، رغبة ربما جنونية لذلك الشخص الذي يقوم بالتصرف على هذا النحو. إذن وهذا مش يتعالج أحسن من أنه يروج أخبار كاذبة. كما قلت لأنه في البنية الكلاسيكية لكافة المجتمعات أن الكذب قد يطرأ من طرف أي شخص، أنه هنالك أشخاص قد يكون ربما لهم أو لديهم منسوب الكذب أو منسوب هذه الخصلة مرتفع عن أشخاص آخرين نتيجة ربما هشاشة للنسق القيمي أو الأشخاص أو نتيجة لربما بنيتهم النفسية أو السيكولوجية. لكن مع تطور الأمر إلى أن هؤلاء الأشخاص أصبحوا يتوفرون اليوم على هاتف ذكي وعلى لوحة ذكية، وسائل متاحة، تقنيات العالم التقني يعني سهل عليهم يعني ربما ترويج هذه الأخبار. هذه الخصلات الاجتماعية التي كانت مستترة في تجمعات ربما خاصة أصبحت تطرح الإعلان وتبرز وتشكل ضررا أكبر. كما قلت كانت الإخلال بالنظام العام وكان كذلك إثارة الفزع بين الناس، وكان هنالك حالات أخطر أنه في الفقرة الثانية من مادة 72 من قانون الصحافة والنشر نجد على أنه يعاقب بغرامة 100,000 درهم إلى 500,000 درهم متى تم نشر هذه الأخبار الزائفة وكان لها أثر على انضباط أو معنوية الجيوش. يعني في بعض الحالات قد يتم نشر معطيات في مرحلة حرجة مثلا أو لها علاقة بشأن عسكري أو شأن أمني قد يثير على انضباط أو معنوية الجيوش، وكذلك هنالك تفصيلات مرتبطة بظروف التجديد في الفقرة الثالثة من هذه المادة. طيب
ختم للموضوع، كيف يمكن أن نتصدى أو القضاء المغربي كيف يتصدى لهكذا جرائم بشكل موجز؟ الملاحظ على مجموعة من الحالات بشكل موجز على أنه تم إنفاذ القانون سواء من طرف السلطات القضائية بتوقيع عقوبات سالبة الحرية وكذلك عقوبات مالية بمواجهة هؤلاء الأشخاص. يعني هناك مجهود مبذول من طرف السلطة القضائية، وهناك مجهود مبذول من طرف النيابة العامة على مستوى محاكم مختلفة من المملكة، هناك كذلك مجهود مبذول من طرف الجهات المكلفة بإنفاذ القانون على مستوى ملاحقة هؤلاء الأشخاص وضبطهم مباشرة مسطرة البحث التمهيدي معهم. يعني من الناحية القانونية والقضائية هناك مجهودات لا يمكن إنكارها. اليوم ربما المعول عليه أن يتم تبصير المستمعين وبمثل هكذا حلقة، مثل هكذا الحلقات تبصير المستمعين والمستمعات، لأن موضوع نشر الأخبار الزائفة ليس موضوع غير أخلاقي فحسب، ولكنه موضوع مجرم صحيح، ويعرض صاحبه لغرامات سالبة لغرامات ولعقوبات